مرحبا متابعينا الكرام، بهذا الفيديو راح نتعلم بشكل تفصيلي كيفية الإيداع بشكل أسهل لدولة الجزائر، وكيفية السحب والتداول، وكيفية توثيق الحساب لمنصة كيوتكس بالتداول بالخيارات الثنائية. فراح يكون رابط التسجيل على منصة كيوتكس بصندوق الوصف أسفل الفيديو، مع رابط الخصم راح يكون 50% مكافأة للإيداع الأول، بونص ترحيبي لأي مبلغ تودعونه من خلال الوديعة الأولى. ففي حال أودعتم $500 ستحصلون على $250 بونص ترحيبي يمكنكم استخدامه بالمنصة في جني الأرباح والسحب والإيداع. فقبل ما ننتقل للتفاصيل ومعرفة كيفية استخدام المنصة وكيفية العمل عليها، بتمنى تضغطوا لايك للفيديو وتشتركوا بالقناة إذا ما كنتم مشتركين. وفي حال كان لديكم أي سؤال يرجى كتابته في التعليقات، سأحاول الرد عليه بأقرب وقت ممكن. وللعلم متابعين الكرام، منصة كيوتكس لا تحتاج فيها لتوثيق الحساب ورفع البيانات الشخصية. كما نعلم يوجد الكثير من المنصات التي مختصة في مجال الكريبتو أو مجال الفوركس أو التداول بالخيارات الثنائية، تشترط بتوثيق الحساب للبدء في التداول. ولكن بالنسبة لمنصة كيوتكس كما ذكرت يمكنكم الإيداع والسحب والتداول من دون الحاجة لتوثيق الحساب نهائيا. كل ما عليكم فتح حساب جديد من خلال رابط التسجيل في صندوق الوصف أسفل الفيديو، وإيداع الأموال، ومن ثم البدء بالتداول وجني الأرباح والسحب بشكل مباشر لأي حساب أردتموه، سواء من خلال إيداعكم بالعملات الرقمية تسحبون بالعملات الرقمية، أو في حال أردتم من خلال إيداعكم من البيرفكت ماني البنك الإلكتروني يمكنكم السحب أيضا إلى البيرفكت ماني. فأول خطوة سنتبعها الآن لضمان حسابنا بشكل سليم وأنتم تشاهدون الفيديو، ننتقل إلى صندوق الوصف أسفل الفيديو، نضغط على رابط الخصم، رابط التسجيل الرسمي لمنصة كيوتكس. كما ترون ينقلنا مباشرة لقسم التسجيل وإدخال بيانات التسجيل. ففي الفراغ الأول ندخل البريد الإلكتروني الأساسي على هاتفنا المحمول أو المعتاد استخدامه في أغلب الأحيان. وفي الفراغ الثاني ندخل كلمة المرور، أحرف كبيرة وصغيرة وأرقام، ونحفظ ذلك بشكل جيد أو نكتبها على ورقة لعدم النسيان وتذكرها لاحقا. وأما في الفراغ الثالث نختار العملة التي نريد التداول عليها على المنصة، سواء الدولار الأمريكي أو اليورو أو الجنيه الاسترليني أو البيزو البرازيلي أو أي عملة أردتموها موجودة في هذا القسم. ومن بعد ذلك نوافق على اتفاقية الخدمة بالضغط على هذا المربع، ومن ثم نضغط على التسجيل. فبعد الضغط على التسجيل تظهر لي الواجهة بهذا الشكل متابعينا الكرام. فلصعوبة الإيداع في بعض الدول العربية حاليا سنتعلم أفضل وأسهل الطرق للإيداع بمنصة كيوتكس، سواء لدولة الجزائر أو المغرب أو تونس وغيرها من البلدان العربية. نضغط على إيداع كما ترون. فأولا لدينا البطاقة المصرفية الفيزا كارد أو الماستر كارد. فالإيداع من خلال هذه الوسيلة يشترط عليكم توثيق الحساب، فيمكنكم تجنب الإيداع من خلال الفيزا كارد أو الماستر كارد في حال واجهتكم أي مشاكل أثناء الإيداع. فأما الطريقة الأسهل والأفضل من خلال العملات الرقمية، فالحد الأدنى للإيداع على منصة كيوتكس هو $10 أمريكي، والحد الأدنى للسحب هو $10 أمريكي أيضا. فمن خلال الإيداع بالعملات الرقمية يمكننا إرسال العملات الرقمية سواء من المنصات المركزية مثل منصة باينانس أو كيوكوين أو منصة بايبت، وأيضا منصة MEXG Global. فراح يكون روابط التسجيل بصندوق الوصف أسفل الفيديو لهذه المنصات، وأيضا روابط الشرح الكاملة لكيفية استخدام هذه المنصات. فيمكنكم الإيداع من خلال USDT التذر بنظام TRS-20 بلوكشين عملة تيركس، أو من خلال العملات الأساسية الأخرى مثل البيتكوين أو اللايتكوين، أو من خلال عملة التيركس والتي تكون فيها الفيس ضئيلة جدا تصل 1 عملة تيركس فقط. وأيضا يمكنكم الإيداع من خلال الدوج كوين وعملة البوليغون الماتيك وغيرها من العملات الرقمية. وأما القسم الثالث للإيداع فهي من خلال المدفوعات الإلكترونية، والبنك الإلكتروني الأشهر لدينا واللي هو البيرفكت ماني يمكنكم الإيداع من خلال هذا البنك بشكل مباشر. ففي حال أخذنا مثال للإيداع من خلال العملات الرقمية، ولكن اخترنا عملة USDT التذر بنظام TRS-20 وقمنا بالضغط عليها،
فهنا يطلب منا كمية الإيداع التي نريد إيداعها في منصة كيوتكس. ففي حال اخترنا $500 ومن ثم أدخلنا رمز الترويجي بهذا الفراغ لأخذ البونص الذي ذكرته في أول الفيديو. وبعد ذلك نضغط على إيداع. كما ترون يوجهنا إلى هذا القسم، فيمكننا إرسال عملة USDT التذر بنظام TRS-20 سواء من خلال الباركود أو من خلال نسخ عنوان الإيداع على منصة كيوتكس بالضغط على نسخ العنوان والتوجه إلى المنصات الساخنة أو المركزية كما ذكرت، وليكن منصة بايبت. كما ترون ندخل إلى العملات أو الرصيد، نختار سبوت، نختار عملة USDT الرقمية ومن ثم نضغط على Withdraw. ويمكنكم شحن أيضا منصات الكريبتو مثل بايبت سواء بنظام الدفع P2P اللي موجود من ضمن المنصة أو من خلال إرسال العملات من خلال المكاتب المحلية يلي موجودة من ضمن البلدة أو المنطقة يلي مقيمين فيها. فبعد الضغط على Withdraw متابعينا الكرام نقوم بنسخ هذا العنوان الظاهر أمامنا بالضغط على نسخ العنوان وإدخاله بأول فراغ، وفي ثاني فراغ نختار نظام الدفع كما ذكرنا واللي هو TRS-20 كما يظهر أمامنا. ومن بعد ذلك ندخل بهذا الفراغ أمومنت أو الكمية المرسلة للمنصة واللي هي اخترناها $500. فندخل بهذا الفراغ 500 USDT ومن بعد ذلك نضغط على Withdraw السحب المباشر. نقوم بتأكيد المعاملة من خلال الكود الذي يصلنا على رقم الهاتف المحمول وأيضا على الإيميل. بعد إدخالهم بشكل صحيح يتم إرسال المبلغ إلى المنصة، ومجرد استلامها في فترة تصل 5 إلى 10 دقائق كحد أقصى يتم إضافة هذا المبلغ بالرصيد الحقيقي ويمكنكم التداول بشكل مباشر على منصة كيوتكس. فهذا كان بالنسبة لي الإيداع على المنصة. أما بالنسبة لي السحب، في حال ضغطنا على سحب الأموال يشترط السحب لنفس طريقة الإيداع يلي قمنا بها أول مرة. ففي حال أودعتم من خلال العملات الرقمية يمكنكم سحب الأموال بالعملات الرقمية، وفي حال أودعتم من خلال البيرفكت ماني يمكنكم سحب الأموال من خلال البيرفكت ماني، ومدة السحب تصل إلى غاية 24 ساعة كحد أقصى. وفي حال أردتم توثيق الحساب بالضغط على الملف الشخصي، فكما ذكرت متابعين الكرام يمكنكم استخدام المنصة من دون الحاجة لتوثيق الحساب نهائيا. ولكن في حال أردتم زيادة نسبة الأمان وتوثيق المنصة ندخل بأول فراغ الاسم الشخصي يلي موجود على الهوية الشخصية، وفي ثاني فراغ ندخل الاسم الأخير أيضا القانوني يلي موجود على وجه البطاقة الشخصية، وفي هذا الفراغ ندخل تاريخ الميلاد ونقوم بتأكيد الإيميل بالضغط على إعادة الإرسال. يصلنا كود على تطبيق الجيميل نقوم بنسخه وإدخاله بهذا الفراغ. وفي هذا الفراغ نختار الدولة يلي مقيمين فيها، وفي هذا الفراغ ندخل العنوان السكن الخاص بنا، وبعد ذلك نضغط على تغيير معلومات الهوية ونقوم برفع البطاقة الشخصية من الأمام ومن الخلف، وفي غاية مدة تصل إلى 24 ساعة يتم توثيق الحساب بشكل كامل. فأما بالنسبة للتداول كما ترون متابعينا الكرام نختار من هنا الأزواج التي نريد التداول عليها، سواء البيزو البرازيلي على الدولار الأمريكي أو الفرنك السويسري على الين الياباني أو اليورو على الجنيه الاسترليني، الزوج الذي ترغبون بالتداول عليه. وأيضا يمكننا التداول من خلال السلع الذهب والفضة، ومن خلال الأسهم أيضا الماكدونالدز أو المايكروسوفت، أو من خلال سهم فيسبوك وغيرها من الأسهم. فبعد اختيار الزوج وليكن الدولار الأمريكي على البيزو البرازيلي، من هذا الفراغ نختار التوقيت لإغلاق الصفقة. يمكنكم اختيار من 5 ثواني إلى غاية 4 ساعات، فنحن نختارها وليكن على الدقيقة الواحدة، ومن ثم يتم إغلاق الصفقة. وبهذا الفراغ نختار المبلغ الذي نريد التداول عليه وليكن ندخل $100. وللعلم متابعينا الكرام في حال خسرتم الصفقة ستخسرون $100 بشكل كامل، وفي حال ربحتم الصفقة ستربحون $91 ويصبح رصيدكم $191 أمريكي.
فكما تعلمون يوجد لدينا حساب حقيقي وأيضا حساب تجريبي. يمكننا استخدام الحساب التجريبي لتعلم التداول وفتح الصفقات والاستفادة من ذلك. فلنأخذ مثال على ذلك ونفتح الصفقة إلى الأعلى بقيمة $100 أمريكي. فحاليا كما ترون متابعين الكرام أوشك الوقت على الانتهاء، وسنرى هل سنربح الصفقة أم سنخسر. وربحنا الصفقة وأصبح رصيدنا $191 أمريكي من أصل $100 أمريكي. فتنويه بسيط متابعينا الكرام، مجال التداول بالخيارات الثنائية هو خطر جدا وفيه نسبة المخاطرة عالية جدا، وقد تفقدون كامل رأس مالكم في حال عدم توفر لديكم الخبرة الكافية في التداول. فيمكنكم استخدام الحساب التجريبي لتعلم التداول. فأنا كل ما أقوم به شرح المنصة فقط بناء على طلب المتابعين، وأنا أخرج مسؤوليتي الكاملة من خسارة أي متداول على منصة كيوتكس وغيرها من المنصات. فيمكننا أن نرى من هذا القسم، قسم الصدارة، المتداولين الذين حققوا أكبر مبلغ من الأرباح في 24 ساعة الماضية، واحتل المركز الأول من دولة الكويت الشقيقة بربح صافي $23,490 أمريكي. وفي المرتبة الثانية احتل بربح صافي $12,000 أمريكي. ويمكننا أن نرى باقي المتصدرين إلى غاية المرتبة 20. فهذا كان فيديو اليوم لشرح منصة كيوتكس. سلام.